هذه la victoire نتاع اليوم خلات عطات ثقة كبيرة في الطاقم الفني والطاقم الاداري، لان خدمنا و ils ont confirmé هذا ال résultat نتاع بارادو اليوم. كما قلت انت، نتيجة واداء. ونشكر اللاعبين لان صبروا وعملوا، ils ont bien travaillé في les 2 semaines هادو. ربي وفقنا اليوم. normalement النتيجة كانت تقول تكون اكثر، ولو ان تضييع الفرص بالنسبة للخط الهجومي ما رضيتش عليه، فرص سهله. ولكن على العموم انا نظن نتيجة ايجابية تخلينا نكملوا المشوار نتاعنا براحة كبيرة. اليوم on a trouvé le football سكيكدي، يعني الكره كره جميله. نظن بلي الجمهور تمتع بالمقابله، خاصة من ناحية الفريق نتاعو. نشكر الجمهور على المساندة الكبيره، رغم ان كنا يعني سجلوا لنا هدف، l'équipe ما تزعزعتش، كملت تلعب و on a réussi à égaliser. وفي ال deuxième mi-temps نظن ça a été un festival، يعني كره ونظام ولعب واهداف. ان شاء الله يعني في الاسابيع القادمة نضمنوا البقاء، ومن بعد نحوسوا نطلعوا في سلم الترتيب، pourquoi pas classer quatrième ولا في la cinquième position، باش الطاقم الاداري العام الجاي se prépare pour une saison، ما يطيحش في la saison هذه اللي كنظن انا العمل اللي رانا نقوموا فيه بجدية مع الطاقم اللي معايا الفني. ان شاء الله نزيدوا نكملوا ونخدموا باش نرجعوا الفريق نتاعو، نعطيو له يعني la vraie valeur نتاع la JSMS. قدرنا نجيبوا 3 points très importants نحتاجوهم باش نقدروا نمشيو ال championnat باريحيه. وين كانوا علينا متفوقين قدرنا نعودوا في النتيجة وزدنا رجعنا في النتيجة بثلاث اهداف. bon، الحمد لله، نشكر الانصار على الوقفة اللي وقفوا معنا. ان شاء الله مازال نزيدوا نخدموا اكثر ان شاء الله باش نديروا bon résultat. خدمة كاع هذه تاع عبد الكريم الأطرش اللي يقدر يعطينا كلمات حول الشخص باش نلعبوا باريحيه، والحمد لله قدرنا نلعبوا باريحية وعدنا في النتيجه، كانت جيدة جدا في وقت حساس، وقدرنا نزيدوا نسجلوا ثلاث اهداف كاملين. mais الحمد لله، نشكر الانصار، الله يبارك على الوقفة هذه. لا راس الانصار هما راس مالنا، والحمد لله، ان شاء الله مازال الخير قدام. ça fait plaisir تلعب مع des joueurs كبار كيما هذولا، كيما نايلي بيطام، نجيب عمروس، شنيقر. الحمد لله قدروا يعاونوني وزادوا عطاوني الدفعة الزايدة هذيك باش نزيد نخدم معاهم، وان شاء الله مازال الخير. بلا جرات عكس ما كنا حابين. يعني الفريق الخصم كان فريق كان في ال terrain حاضر، la présence تاعو كانت كاينه في ال terrain. حنا جينا باش نديروا نتيجة على التعثرات اللي درناهم في داخل الديار، وان شاء الله، ان شاء الله يا ربي يوفقنا ربي ان شاء الله. احنا كان الهدف تاعنا هو بغى نحكموا البقاء ان شاء الله في القسم الوطني الثاني. فريق سكيكدا حقيقة الحال لعب كره نظيفه، كان حاضر في الاسمه في المقابله. شعب سكيكدا، لا اله الا الله محمد رسول الله، تربح، يعني اضافه كبيرة للفريق تاعهم. ربي ان شاء الله يدومها لهم.